السلام عليكم الاخوات، صحيحتكم، وليداتكم، عائلاتكم. المهم البنات، غادي نحط لكم الضيافة اللي دارت لي اختي، كبرت بيا، الله يعطيها صحيحتها ويحفظ لها وليداتها. انا والعائلة ديالي ماشي بوحدي، تبارك الله كلنا، خوتي بولادو، خويا الاخر، خويا امي، الوالده، كلنا تجمعنا. شفتوا كما قلت لكم امي والوالده، تبارك الله العائلة كلها اللي جات من اوروبا تجمعنا عندها، تبارك الله ما شاء الله. ما كاينش البراني، غير حنا بعضياتنا، حنا عائلة محافظه. ما نقدرش نسجل لكم غير طياب. قالت لي جيتي طيبي خصوصيا. شرمنا الدجاج هو الاول وشرمنا اللحم، تبارك الله ما شاء الله. ضروري كما تنقولوا الطبق الاول والثاني والثالث والرابع وبلا حساب، تبارك الله. واحد النهار داز من داك زوين. ايوا البنات، راه عرفتوا شحال ما هبطت المغرب، راه مني هبطت راه تبارك الله كبيرة ما شاء الله. تما كاين القشاوش ديال الدجاج، شنو كيدير. صافي هنا الدجاج بعد ما دغمر بالبصله وطاب داكشي حيدته وخليت هنا البصله طيب مزيان، وسلقت الزيتون على الملح، وهنا البرقوق تيطيب وغادي ندغمرو الدغميره مزيان وغنتشرب مزيان ونقلبها في واحد الكميله صغيرة باش نحيد الطنجره. وهنا الدجاج غادي ندهنوه بالهريسه وشوية الزبدة وندخلوه للفران يتحمر. ايوا تبارك الله، انا شاركت معاكم غير العراضه طياب ما شاء الله، راه كل واحد يعرف يطيب. وهنايا غادي نزيدو اللحم، ها هو طاب تبارك الله. هنا درنا الكبده، درنا القنصه، درنا القليبات، درنا بعد ما جاو الناس وتجمعنا، بعد ما جاو العائلة وتجمعنا. صورت لكم غير الفاكهة والتمر، لقيتهم الصينية طاروا بها، هادشي اللي عطا الله. شربنا تاي هو الاول، ومن بعد دفعنا الدجاج اللي جا غزال تبارك الله. هانتوما شوفوا ما شاء الله، جات la sauce خاثره وزوينه ومعلكه. تلاو حنايا عائلة محافظة، تياكلوا الرجال بوحدهم، واخا حنا غير خوتي، الرجال بوحدهم والعيلات بوحدهم. وصافي درنا جوج طباصل واللوز التزيين، البيض تاع السمان، كلشي موجود في المغرب، كاشير، هذوك العويدات تا هما اللي ولاو يتباعوا ديال الديكور زوينين. كاع ما جبت معايا منهم البنات، والله الا جيت دايخه ما جبتش معايا، تبعني شي شغل. دابا تا نشاركو معاكم. كما قلت لكم اللقطة ديال اللحم مشات ليا، ما لقيتهاش. تليفون البنات دار ليا، خسر ليا، ملي مبقيتش خدامه بيه وداكشي. هنا ال dessert تبارك الله ما شاء الله، صورته قبل، ها هو شفتو تبارك الله ما شاء الله، العنب والخوخ الشهديه كلشي موجود ما شاء الله. هنا مرت خويا جات عندها جات اختها من ايطاليا، اختها من ايطاليا حتى هي، ومشيت معاها. قالت لي والو تمشي معايا، كانت الوالدة مريضه، مشيت معاها انايا. قدمت لنا واحد البسطيله تبارك الله ما شاء الله، صايبوها على برا في على ال traiteur برا، جات غزاله ما نقولش لكم، تتشهي تبارك الله. واحد البسطيله وواحد طاجين سوسي على حقه وطريقه باللحم والبرقوق حتى هو غزال تبارك الله ما شاء الله، عجبنا مقرمل زوين غزال بالزبيب والبصله والبرقوق والزيتون. تبارك الله عطاها الصحه، استقبلتنا استقبال غزال. حطوا الصينية تاني والحلوه وداكشي ما صورتوش. وهنا تيسالي الفيديو، بالصحة والراحه، خليكم مع الفيديو.